عليكم. بالنسبة للناس كامل اللي يضلوا يقولوا كلمة لا أستطيع، ما نقدرش، أوه بزاف واعرة. je peux pas je ne peux pas je peux pas quoi. ما نقدرش ندير سبور، ما نقدرش نرفدها، ما نقدرش نحمل، ما نقدرش ندخل هذاك البروجي، او ما نقدرش نكون مع هذيك لا بيرسون، ما نقدرش انا نصبر هاد لا سيتوياسيون، او جو بو با كونتينيي كوم سا. انت كي تقول كلمة لا استطيع صح tu vas stagner encore plus. معناتها الجور كي اللي راك تعطي عذر لنفسك بلي سي با لا بين تزيد تسيي، راك تعطي عذر لنفسك باللي انت ليس لديك القدرة لتحمل المزيد. alors que les gens اللي راهو في قمة التعب ويل اون ا بوكو دوني ولو كان اي واحد اخر لو كان ابوندونا هو تلقاه مازال ما يابوندونيش باسكو مأمن بروحو باللي قادر يزيد يشد اكثر. وهذه هي عقلية par exemple les sportifs de haut niveau. Je respecte énormément les sportifs de haut niveau, d'accord, المحترفين, les experts. تلقاهم les pros, les professionnels plutôt que les experts. c'est des gens اللي عندهم قدرة للتحمل فوق يعني الناس العاديين. نعطيكم مثال: سباح عالمي تلقاه 8 سوايع في النهار يتدرب، تخيلوا 8 سوايع وهو يعوم في لابيسين. Pourquoi؟ يبحث عن الإتقان، يبحث على لا بيرفورمانس، il se dépasse à chaque fois il se dépasse. و8 سوايع هادو يديرهم كل يوم حتى لو ويكاند ما كان لا فاكونس لا ولا شيء. وعلاه؟ باسكو عنده اوبجيكتيف. عم بالكم قوة الاوبجيكتيف سي بلو فور كو تو pour réussir. عنده objectif انه يدي لا ميداي دور، يكون le meilleur au monde. donc forcément هادوك 8 سوايع راهو يتعذب فيهم ويعيا فيهم ويتعب، بصح العقلية نتاعو تقول له بلي tu peux faire mieux tous les jours tu peux faire mieux، ولازم تكمل بهذاك الريتم. il faut une vraie volonté, une vraie capacité à canaliser كامل هذاك التعب وهذاك العيا، وتحط في بالك بلي هذاك العيا تولي تبغيه. سبحان الله، ها تولي تبغي العيا ميم راك عيان لي موسكل نتاوعك كامل يسطروا لتما اللي تزيد تفرح اكثر. وعلاه؟ c'est-à-dire que tu as bien travaillé. pour un sportif de haut niveau لي موسكل نتاوعو كي يعياو بزاف معناه انه خدم بيان، معناتها لو موسكل il va se développer. صح ولا لا؟ وبالنسبه لي زونتربرونور، بالنسبه للناس اللي عندهم دي بروجي، هاد سورتو لونتربرونور، الشخص اللي عنده مشروعه الخاص، تلقاه راهو يجبد ويتعب ويفشل ويطيح ويعاود ينوض ويستمر ويعاود يكرر نفس الامر. واحد اخر يقول له ما كاش منها، فشلت مره زوج سي بون انا نابوندوني سي با بور موا، تجاره ما راهيش ليا. il abandonne parce que tout simplement ما عندوش العقليه. بالك ما تعجبكمش هاد الهضره، بصح سي لا فيريتي. الناس اللي يحبسوا وتجربوا مره واحده زوج مرات ويقول لك سي با في بور موا لو كوميرس باسكو ما عندكش العقليه. العقليه تكتسب، داكور، ما نزيدوش بها، تكتسب. كيفاش تكتسبها؟ لازم تقبل انه باش توصل للنجاح لازم عليك تفشل، لازم عليك تطيح، لازم عليك يروحوا لك دراهم، تخسر، هذا يسرقك، هذا يرناكيك، هذا يديلك، هذا يكلخ لك. tu vas tout voir, toutes les couleurs. ça fait partie du processus d'apprentissage. tu ne peux pas ما تقدرش تفوتها. donc c'est obligatoire. donc un passage obligatoire. الواحد لازم ينحي كلمة ما نقدرش، يقول بلي نقدر، يقول بلي سأحاول على الأقل، باسكو انت كي تقول بلي نقدر لو سيرفو تاعك qu'est-ce qui va se mettre à faire. il va chercher des solutions، يبدا يبحث لك على حلول اللي حتسهل لك المهمة.
باغ كونطخ كي تقول ما نقدرش راك بلوكيت روحك تو سامبلومون، وكي تبلوكي روحك ما درت ولا شي، تقعد حياتك كامل وانت بلوكاج مور بلوكاج. روماركيتو كاين عباد بلي حياتهم كامل هما بلوكاج مور بلوكاج، تلقاه من هم لهم، من الحزن للحزن، من مشاكل لمشاكل، جامي يخرجوا من المشاكل. كاين ناس هكا صح، باسكو عندهم ان بلوكاج، سي دو لوتو سابوتاج افغي دير. هو يبلوكي روحو بكلمه ما نقدرش، لا غالب ما نقدرش، لا غالب جو ني با، لا غالب ما نقدرش ندير حاجه هذه. كل حاجه يقول لك ما نقدرش، كلمه هذه ما نقدرش ما تخرجش من فمهم. دونك قول نقدر باذن الله، قل ساحاول باذن الله، قل راح نسيي بحول الله تعالى. انت ما عليك غير تسعى، انت كبشر، انت كعبد، انت كخلق الله، ما عليك إلا السعي، إلا السعي، والباقي على الله. حتى في الأذان تاعنا اللي نسمعه 5 مرات في اليوم، وش يقولنا؟ حي على الصلاة، حي على الفلاح. صح؟ معناتها انت تجي تسعى، تجي تسعى، تجي تخدم، والنجاح نتاعك ولا النتائج اللي راك تستنى فيهم هذوك على ربي سبحانه. داكوغ، انت دير اللي عليك ثم يأتيك التيسير والتوفيق ببساطة. هذا واش كان عندي نقول لكم. كريمة حدار، c'est toujours un plaisir de faire ces vidéos pour vous. Ça me procure, je sais pas, de l'énergie. Je pense que أنا راني نستفاد من هاد les vidéos beaucoup plus que vous parce que ça me procure de l'énergie, du bonheur. Je partage ce que je sais. Et لو كان حاجة صغار، et لو كان حاجة تعرفوهم ديجا، بصح ça me fait plaisir de les partager. فوالا، يا لو كان بصمة صغيرة في هذا العالم الواسع. فوالا، تهلاو في روحتكم، نتمنى لكم كل النجاح. سلام.